السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا أصدقائي الأعزاء، أسعد الله أيامكم بكل خير. عدت إليكم بفيديو جديد عن الحيوانات النادرة التي لا يمكن تخيل وجودها. بعضها نادر وبعضها معروف، لكن في أبهى صوره. لكن قبل أن نبدأ الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يصل لك كل ما هو جديد. ولكن قبل أن نبدأ الفيديو أيضا لا تنسوا الصلاة على خير البشر. ويا بنا نرى الفيديو. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع. مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع. حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى بالنقاء، وغدا وجهه نيرا مشرقا. كان من عفوه حين حان اللقاء، قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء. مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع. حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه، كان في هديه منهجا وسطا، كانت تسعده بسمة البسطاء. سيد في الكرم قمة في العطاء. مصطفى منبع للصفا، سيد